شوف يا سيد، انا جايب لك تشكيلة الفوز النهاردة. نركن دي على جنب دلوقتي. النهاردة الساعة 8 في 3 ماتشات مهمين لحسم الدوري، وفي ماتشات يعني في توقعات. وتعالوا نتوقع ماتشات النهاردة. قبل ما اتوقع بس ثانية كده كده تمام. ونبتدي بماتش الزمالك وسموحة. ماتش الزمالك وسموحة هيبقى ماتش قوي وكله كورة، والزمالك هيبقى مستحوذ ومسيطر، ولكنه هيخلص 1-1. نيجي الماتش سيراميكا وبيراميدز. سيراميكا منافس قوي البيراميدز، ولكن الماتش هيخلص 2-1 سيراميكا. نيجي بقى لماتش النادي الاهلي. ماتش النادي الاهلي النهارده هيبقى صعب جدا، ولكن الاهلي هيخلصوا ان شاء الله وهنكسب 2-0. وتشكيلة الفوز اهي: في حراسة المرمى مصطفى شوبير، قدامه 2 قلب دفاع، هادي رياض وياسين مرعي. وطول ما هي ماشية سيبها ماشية، ولكن لغاية امتى هيفضل عمرو الجزار انت دفنه على الدكة؟ هنشوفه امتى؟ خليه ينزل حتى ولو واحنا كسبانين ان شاء الله في نهاية الشوط التاني، خلي الراجل يمشي رجله. قلنا 2 قلب دفاع، هادي رياض وياسين مرعي، وباك رايت لعبها حلوة قوي رمضان بيكهام. على الشمال انت عندك باك ليفت اسمه محمد شكري. محمد شكري، نسينا انه جه الاهلي، ولكن كوكا كان شغال كويس فسيب كوكا. ولو اني نفسي نشوف شكري الشوط التاني. 3 في خط النص، اولهم مروان عطية يجاوره بن رمضان، وقدامهم صانع العاب محترف جدا نفسي يرجع لفورمته بقى، امام عاشور. على اليمين النينجا وماسك فورمه اليومين دول حسين الشحات. على الشمال اللاعب المجتهد طاهر محمد طاهر، ومهاجم صريح الشرقي اشرف بن شرقي. وان شاء الله نكسب النهارده